Volgen nur erlaubt, bedeutet in diesem Sachverfahren die Addition. Okay? Wir haben die Fälle als sehr fröhlich. Wenn dann mit S drei Sinne, die man nur aus Sein und Cosine, schon mal ein S Sein und Cosine, dann hat der Wald die Tiere ein, das will er hin, und dann Sein und Cosine. Wir können auch mal ein, dann ist Sein und Cosine, wahrscheinlich hier, die Tarn, Maum, hier, Sein. Wahrscheinlich jeder von uns ist Sein jetzt auch. Nur auf dem Becher, der ist dann das Circuit, die Tarn, Maum, hier, war Sein und Cosine. Öffne bei dir, gut. Eine Erzähler hier auf. Okay, von dieser Schweine verbinden das Geld schon mehr als wir, oder? Wir sollen uns sehen, dass wir sollen auch, weil jetzt mal muss es wahrscheinlich gefragt, der Teilung der Mo, stimmt? Sei Sieder, sei Fall, muss es eine Freude, muss es eine Mo, sei Sieder, sei Fall, muss es eine Mo, sei es eine Fall. Der Teilung des Zeilen war es zu sein, stimmt? Sein Teil mit Wasser. Wir können zu Ein ganz sehr gut. Aber wir haben letztlich Verkehrung. Wir sollen M in der Runde T und T. Sine n omega root t. Omega root
في فريكونسي كل واحد منهم تحط واحد على جنون هي البيريو مش كده الجنون ده احنا بنسميها البيريو او بنسموها فرجانا البيريو عباره عن دلوقتي
כלומר, תן אליו לב רצוני שם. אני אשוב. לבן רצון לימודים ביחס על חירן וחירן, בסוף ודימו, תושב וחושב, חיית הבוס, בוס וחושב ודפק, חיית לעמם, ועס אם, ונגד אמיתי, זה אין תושב ודימו, ולכן זה אתם صحيح كده؟ لو ده فاموس تمام من صفر كيلو انت ما سيما انا بتسلم المشكله يبقى نخسر كوساين صفر كام؟ واحد زائد كوساين 2 ام 2 ام تي صح كده؟ كوساين سكوير كده نص زائد نص كوساين ده كويس يساوي نص في كام واحد كام؟ كام واحد دي تيجي يطلع بكام؟ تي طيب معاهم صفر كام يطلع ايه؟ تي زائد فكام الكوساين يطلع بكام؟ زيرو مثلا كام في الميجا نوت؟ يبقى لما يجي يتساوي هنا التكامل بكام؟ في واحد على كام؟ طيب لو ام ما بتساويش ام لو ام ما بتساويش ام التكامل مع اخبار ايه؟ نطلع نص تكامل وصلت الكيلو الصف ده ما طلعش زي ما هو مش كده؟ يبقى كوساين ان ناقص ان ميجا تي زائد كوساين ان زائد ان ميجا تي كويس الفرق بس ان المره دي ان ما بتساويش ان فده ما يطلعش كوساين صفر هيطلع كوساين ايه؟ انتجر مش كده؟ اتعلمنا ان تكامل الكوساين انت بس الميجا وقت على كام؟ صفر مش كده؟ فانت هنا عندك انتجر بس ممكن بيطلع ايه؟ انتجر فهنا بقى كام انتجر اللي هو بيطلع ايه؟ عظيم طيب وهنا ايه زائد ام؟ بيطلع برضه ايه؟ زيرو التكامل ده كام؟ زيرو يبقى التكامل ده مهم قوي ليه؟ تعالوا نشوف كده انت بس المعادله قوي التكامل صفر تي كوساين من ميجا نوت تي كوساين ام ميجا نوت تي دي تي التكامل ده هيساوي تي نوت على 2 لو ام بتساوي ام وصفر ام ده لو ام ما بتساويش ايه معنى الكلام ده؟ لا لو ضربت الكوساين وميجا نوت في الكوساين 3 وميجا نوت على التكامل هيطلع التكامل بكام؟ صفر طالما ان ما بتساويش ان التكامل بكام؟ صفر ضربت الكوساين 4 وميجا نوت في الكوساين 16 وميجا نوت على كام؟ صفر ان ما ينفعش صفر لو ان بتساوي ايه؟ لو ان بتساوي ان البروبرتي دي بيسموها مفهومه بيسموها اورثوجوناليتي اللي هي بالعربي التعادل حاجتين عموديين على بعض نورمال على بعض عشان نفهم الموضوع ده بشكل احسن شويه لو تفتكروا في الرياضه في الجيولوجي لما خدنا الكارتيزيان كوردينتس عرفنا ان في محور اكس ومحور واي بنعرف هنا فيكتور اسمه اكس كام مش كده؟ وفيكتور هنا اسمه ايه؟ واي كام وتعلمنا في الرياضه ان اكس كام بوت اكس كام يساوي كام؟ يساوي 1 مش كده؟ اكس كام ده اللي هو اليونت فيكتور ممكن يسمى 2 واي كام مثلا مش كده؟ اي كام وجي كام صح كده؟ تمام فهو هو لو ضربنا واي كام واي كام يطلع كام؟ واي
ethics care, don't want to care about their ethics. However, in the next webinar, we're talking about a lot, more about a lot, the new law. نفس المنطقة بالظبط موجود هنا بس بدل هنا بدل هنا اسمه دوت برودكت هنا بقى ايه؟ اكتر مكان المعادلة دي بتبص لها بشكل ايه؟ بتبص لها كالاتي ان الفانكشن اللي اسمهم كوساين اوميجا روت تي وكوساين 2 اوميجا روت تي وكوساين 3 اوميجا روت تي وهكذا السبب في كوساين اللي هي سبب orthogonal على بعض يعني ايه orthogonal على بعض؟ يعني لو اخدت الفانكشن ضربتها في نفسها على وقت التكامل ينفع التكامل تقول على دي لو اخدت الفانكشن ضربتها في اي واحدة تانية على وقت التكامل ينفع التكامل تكامل بالظبط زي ان ايه؟ الاكس كاب والواي كاب لو اخدت الاكس كاب كان مش هتطلع واحد الواي كاب هتطلع بايه؟ واحد والاكس مع الواي بايه؟ orthogonal على بعض مش فاهم معلش الحتة دي تاني المعادلة دي بتقول ايه؟ بتقول انت لو ضربت الكوساين في الكوساين وكان انت الريس مان كان انت الريس مان ومختلفين على بعض دي كيو التكامل ده بيطلع دايما بصفر الا لو جنب بتساوي ان يعني هو الان اللي بيقول انت الريس مش كده؟ يعني ماشيين واحد اثنين ثلاثة أربعة فدول عبارة عن الكوساين ان اللي هو يعني كوساين ان كوساين 2 ان ده أربعة حسب كده المعادلة دي بتقول لو أنا أخدت كوساين 3 أوميجا أوف وضربتها في كوساين 3 أوميجا أوف يبقى إن بتساوي إن عملت إيه بتطلع بكام؟ بتطلع بكام؟ لكن لو أخدت كوساين 3 أوميجا أوف ضربتها في أي واحدة تانية بتطلع بكام؟ معنى الكلام دوت إن كوساين 3 أوميجا أوف أورثوجونال على بقية الكوساينز كلهم تمام؟ اللي هو فكرة شبه دي انت عندك هنا في اثنين بس اكس كاب وواي كاب فاكس كاب مع نفسه بيطلع بواحد واي كاب مع نفسه بيطلع بواحد لكن اكس مع واي يطلع ايه؟ صفر يعني اكس هو من يرسمه واضحة الفكرة يا جماعة؟ واضحة الفكرة؟ يبقى الساين والكوساين كان ليهم ميزة أول ميزة اللي هم ايه؟ لما يخشوا على أساس ايه يطلعوا نفس الشيء مضروب كونستنت الميزه الثانيه ان الكوساين فانكشنز بقى اورثوجونال على بعض اي كوساين فانكشن لا لازم تبقى الفريكونسيز اللي جواها ايه انتجرال مالتيبل من ومن هنا اللي احنا سميناها ايه هارمونيكالي ريليتد اسالكم سؤال تاني تحسبون التكامل من صفر ل 2 نوت ساين ان اوميجا نوت تي لساين ان اوميجا نوت تي دي تي تعرف ولا ما اعرفش هو الساين كوساين بتساوي كام؟ نص كوساين الفرق ناقص كوساين المجموع اللي هو نفس التكامل نفس كل حاجه بس بتقول لك ايه؟ اشاره هنا طيب ولما ان بتساوي ان مش عارف مش فارق كتير، ممكن يعتبر كام؟ صفر، طب لما الام بتساوي ما بتساويش ام، برضه مش فارقة، هتلاقي فرق مش عارف لو انت عملت ايه؟ هتلاقي التكامل ده بيساوي تي نوت على اتنين لو ام بتساوي ام وصفر لو ام ما بتساويش ام. يبقى ايه معنى الكلام دوت؟ ان كمان الساين اوميجا نوت تي وساين 2 اوميجا نوت تي وساين 3 اوميجا نوت تي بقى كده بينهم ارثوجونال على بعض يبقى الكوساين ارثوجونال على بعض والساين ايه؟ ارثوجونال على بعض هسيب لكم اخر واحده انتوا تسالوها ساين ان اوميجا نوت تي وساين ان
فعرفنا ان البروسانت عمره صغر يعني يطلع التكامل مش بصفر بس من اللي متساوية وان الساينس مع بعضهم برضه ايه؟ الفيبرال التكامل يطلع مش بصفر بس من اللي متساوية. طيب ساين في كوساين بقى اخبارهم ايه؟ سيبها ازاي؟ ده هيطلع نص عشان تعرف تكامل ونص ايه؟ ساين المجموع زائد ساين الفرق. تعرف تكامل كده دلوقتي؟ لا انها اربعه احسن. احنا ساين نص